وهذا الكاهي فدوى لعينكم هسه طلع من الفرن. واو، دي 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 دي، ونخلي عليه الشيرة شوية، ندير عليه ونخاف. مربة البشبش، الكاهي والقيمر. اي خليه بالمقدمة هنا. هذا الخبز العراقي. نخلي وحدة ثانية، ناخذ قطعة من عده من هذا القيمر. يعني شو تسوي؟ اويلي هذا، شوفوا لي هالقطعة، حطوها وين؟ على الكاهية. شلون وجوهكم الحلوة صارت، عيني تقمطها هيك. نسوي قطعة اللخ، هاي قطعة اللخ، لا لا خل اقلبها الدعبلت ما يصير. هذول عنكم. اي هذا هذول عينكم، شلون تشكيلة هاي. وهاي اخر قطعة من الكاهي، تشوفوا لي اياها شلونها. هاك خلي لك عليها قطعة من القمر، شلون صارت. يلا هاي لك. يجون من الصباحيات فدول عينهم، لأن الفراشات تقعد يجي الصبح تفتر على أزهار، وذني النحلات فدول عينهن يفترن على أزهار حتى شنو؟ يسوون عسل.